هلو هلو. الميكرو متاعك. سالو. سالي شنو تسمع أحوالك؟ فيا؟ نسمع فيك شنو أحوالك؟ باهي الحمد لله. شو ما جديد؟ لبيس الحمد لله. من قبيلة عندي أنا من 9:30 نستنى في يا بديتي الزو قاعد فهمت. زوم مرات فيه مشاكل، معبي برشا، الناس كل تستعمل فيه اللي متاع امم الويبينار والكل هذاك. حتى فيسبوك دخلت عليه، تحب تعمل مونيتيزاسيون خاطر الناس كل تستعمل في لي سيرفيس دو كومونيكاسيون ان لين. نايس. باهي اسمعني، tu m'expliques le concept اون اونجلي. عسلامة عسلامة كيما نحكيو تو نكملوا. en anglais. تحب الانجلي تحب التونسي؟ بالتونسي زوز ليه تونسي فرنسي انجلي جملة يعني. باهي تونسي. كم كمل ما نعملوها نكمل بالتونسي. تونسي. داكور. ديسيبسيون حسيتها فيها. لا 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 دو تو ولا تنكيت، باللغات الكل باش نعملها معنا. دونك مرحبا بكم. فما هذا ليبيزود 5 قعد معنا لو ممبر الاخر من مايند فيتنس بعد انيسا وارف باش يجي معنا الياس زاد عرفتو ديرنييرمون، حكينا برشا وجي بيان ابريسي العبد والبيرسوناليتي وكيفاش يخمم. فما حاجات ما حكيناش فيهم احنا بيدنا ما قصر الوقت، دونك جو تروفي كو سا سري انتريسون كان نحكيو فيهم توا. Nice, merci beaucoup Wassim. Je te remercie surtout pour l'invitation. Ça fait un plaisir d'être ici parmi vous. دونك احكي لي شو ما جديد، شو عملت في كارونتين هالايامات؟ مازلت شادد سكور؟ والله اش قاعد عامل؟ مهم. أنا ديجا ملي بديت الكارونتين معناتها في تيلي ترافاي ديجا نخدم معناها، وخلينا نعرف شوية على العباد. نخدم في الحاجة في البي اي بزنس انتليجنس. دونك هكا الكونسيبت تاع البي اي قاعد نخدم حاسيب سور ان بروجي من غير ما ندخل في الديتاي. سي ان بروجي دو بي اف او زاد. دونك كلي نبوانتي لازمني كل يوم نبوانتي 8:30 حتى 5:30. سي با ايفيدون ديما. ساعات نحلو نحل التيمز جوز باش نبوانتي 8:30 ومن بعد نضرب عندي نص ساعة ساعة نوم أخرى. الناس كل في الدار صعيبة، شد ايه في الدار صعيب. ايه هكا هاو جي دي تاش فاليدي فوالا. باهي هذه اكثر وقت ما نعديه توا في الستاج في الرابور. بخلاف هذاك والله جي سويفي تي كونساي بالرسمي. je suis très reconnaissant envers tes conseils aussi. J'ai eu l'honneur de participer à ton programme au col وكلي vraiment ما نعرفش الكارونتين من غير البروجرام تاعك نحسها كنت معناتها كنت نجم تكون ياسر حاجه فهمت ياسر حاجه كونستانت ياسر حاجه تفدد فهمت. دونك جي ابري فوالا بسياسه يعني. واسمع ندخل في الديتاي ولا فازي يلزم هيك فازي يستني. تنكيت احكي. كل مرة نعمل des activités intéressantes, des activités moins intéressantes mais beaucoup plus fun. ايش عملت؟ احكي لي. جو سوي فريمون تري معناها ايش عملت حاجات جدد مثلا؟ اوكي باهي الحاجة الباهية اللي أنا الساعة ديجا فرحان بها بالنسبة لروحي ذا اللي لقيت الوقت باش نرجع للباسيون تاعي. الباسيون تاعي اللي هي حكيت لك عليها لي كارت. نعمل دي تور دو ماجي. بربي ما تقوليش عمل دي تور دو ماجي. ما عينك شو بعثها تزمر معناها اللي انا فوتر جوك. وفيت خلف ازلك انا الماجي اللي نعملها سا دوموند معناتها نعمل في حاجات نتاع سي با دي حاجات تروكي. نعمل اللي تراه اللي يراه العباد في الانستغرام ولا في الفيسبوك نتاعي ولا حاجه كي سي تو سكون بو فير افيك حاجه اورجانيك على الاخر معناها فهم دي كارت اورجانيك ما فيهم حتى شيء تروكي. لي موفمون يبداو صعاب على الاخر بارابور اوتر ديسيبلين في الماجي فهمت. لي موفمون نبدا نترين عليهم بالعام وبالعامين. وساعات مثلا تصوير فيديو نتاع
40 secondes ou 50 secondes, il me prend 2 voire 3 jours. معناها فهمت انا نعاود ريبيتي ساعات فما نسميها نحن فلاش كي تظهر الورقه ولا حاجه كي فهمت. دونك دوكو كلي بريف رجعت للكوارت. رجعت نقرا شويه كتب نقرا في ستارت وذ واي وريه الابيض موت عليهم ديجا سيمون ساينك قريت له تعرف الصراحه من اول كتب قريتهم وحتى leaders eat last و why leaders eat last فما برشا كتب نتاعو وهو اون جينيرال لي كونفيرونس نموت عليهم نتاعو il a une approche de vie ياسر طاير يحكي ياسر على الليدرشيب يحكي ياسر على سيمون سينيك اللي يقول ليدرشيب يقول سيمون سينيك معناها فهمت لي كونفيرونس نتاعو كل شيء فريمون عنده دي ابروش دي il t'apporte des perspectives مش normal. En plus il a modélisé la campagne de marketing تاع ابل. ناش كان عندك فكره شويه حاسيلو احكي مثلا في الكونفيرونس مره احكي على كيفاش ابل تخلي الكاستمر نتاعها ماهوش كليون عادي يولي امباسادور دو لا مارك معناتها كيفاش يدافع على الماركه بالبنيه بالضرب كل شيء فهمت ليش ابل العباد الكل الاخرين معناها حكيتهم فارغه انا احسن واحد انا فهمت انا عندي ابل سي ان بريفيليج بور معناتها لي كونسوماتور تاع ابل توا سي ان بريفيليج بور او ياخذ تليفون فيها تفاحه اللي تشعل وكل فازات فهمت سلام يخدم برشا على البراند ايدنتيتي وحتى في البسيكولوجي نتاع العباد خدم مع الارمي مشى يخدم مع برشا بلايص سي كيلكان بعد اكثر من ليدرشيب ريتو ولا يدخل برشا في لي باسيون دو في معناها دخل برشا في المونيتيزي لو واي نتاعك ديجا الكتاب هذاك سي با بلوتو ليدرشيب مش تلوج في روحك معناها تلوج لي بون كيستيون وهذيك من بعد حتى في سامحني قصيت دقيقه من بعد حتى في الماركتينغ سا شيفتي حتى اللي يحكيو جاري في ولا سيمون ساينينك ولا جوردان بيترسون ولا الكلهم معناها توا في السنه هذيك سي سا كومون بروكوري دو لا فالور ولا تخلق اون هيستوار تخلق ان فغي ليان افيك لا مارك صحيح وزاد احكي برشا على فما مثلا حكي على الفاليوز على الاخر سيمون ساينيك ديما يحكي على الفاليوز في لي كونفيرونس تاعو الكل شوفي en fait معناتها الحاجه اللي يحكي فيها قريناها شويه في البي ان اي بروغراماسيون نيورولينغويستيك اللي ما عرفش بي ان اي سي كيفاش مثلا العباد والدول والحكومات وكل شيء معناتها اي جروب نتاع عباد يتلم بالفاليوز معناتها اللي يبارطاجيوها مع بعضهم فهمت وقد ما الفالور اللي بارطاجي قد ما تلقى مثلا العباد مع بعضها اكثر فهمت باغ اكزومبل انا ويسي بكيفاش ولينا صحاب انا وياك اون سبارتاج اون كيلكو سورت اون او دو فالور يمكن فهمت مثلا لا بروغريسيون باغ اكزومبل ليكسيلونس مثلا ولا حاجه هكا فهمت نقول هكاك نعطي في كلمات مي سيغتينمون كو الحاجه اللي تخليني انا نكون صاحب معك وانت صحاب مع عباد اخرين وانا صحاب مع عباد اخرين الحاجه اللي تجمعنا مع العباد هما سي لي فالور بارطاجي ومثلا فما بلدان باغ اكزومبل كيما المانيا جو في بروندر لو كان تاع المانيا مش المانيا ديزون المغرب ولا فرنسا مثلا عندهم لي فالور نتاع ليبرتي ايغاليتي فراترنيتي فهمت الفازه اللي صايره معناتها لي كونتيستاسيون لي جيلي جون وكل شيء فهمت خاطر لي فالور اون كيلكو سورت هذوما تمسوا فهمت المفيد اللي نحب نقول لك اللي هو الدول وكل شيء ياسر يجتمعوا حول دي فالور هكايا وكل قد ما تكون بارطاجي قد ما تلقاه مثلا شعب سودي اكثر مقتنع معك في الماكرو معناها الفكره هذه قداش الشعوب سوداء مي حاجه اللي بديت نعرف فيها كي كبرت شويه انه مرات زاد انت تختار مع شكون تعمل شنو مثلا برشا عباد كنت قبل ما تحملهمش ولا ما تحملوش على خاطر فما مونك دو كومونيكاسيون ولا داكسبتاسيون من قبل ما حتى ما حكيت معاه ولا تيتي با بور لوي ولا باش تضحك معاه ولا الكل دونك ما بنيت معاه حتى شيء ومن بعد حتى سي فوزي دون لو ميم انفيرونمون تو بو با اكسبكتي الناس الكل تحبك خاطر ما عملت حتى يفر مي كون تو توري الانتيري في العباد ولا تسال عليهم ولا
généralement une bonne personne ترى حتى في l'école الكل ولا les cultures الكل les personnes gravitent autour de toi. Donc je crois حتى كما قلت انت les valeurs t'attirant بالطبيعه plus pour une personne ou une autre. Mais شنو العبد باهي ولا خامج au fond ça joue beaucoup معناها. خاطر Tout نجم à fait. العباد تقول لهم يسميهم مزهرين ماهوش مزهر اذا ترافاي سي سكيل سوسيال حياته الكل العباد كل تموت عليه ما جاتش من حتى شيء معناها. Tout à fait, oui, oui. انت حكيت على un autre concept اللي هو مثلا كيفاش مثلا par exemple نجمش يا عبد من الاول تراه تحسه يشبه لك على الاخر ويعجبك على الاخر، يا العكس ذي يسمى نحن باش نمشي بالابخو شويه بالبي ان ال يسميها سينكرونيزي ولا ديسينكرونيزي. زوج حاجات سينكرونيزي سي سور لا ميم لونغور دوند. مثلا اون سبارتاج حاجات مش با فورسيمون دي فالور، اون بو سو بارتاجي ان كومبورتمون من الاول، فهمت؟ زوز نحبوا الكوره مثلا ولا فهمت. الحاجه اللي تخليني باغ اكزومبل نولي صحاب معاك من الاول انه هكا اون سبارتاج كي دي تروك. مي ساعات مثلا نحن علاش لي بروجي ساعات غالطين، خاطر ساعات مثلا معناتها جو جوج عبد على ان كومبورتمون اللي هو ما يشبهليش فيه، فهمت؟ ويقعد تقعد ليتيكيت نتاع هذيك عليه هو حياتي كامله، فهمت؟ الوغ كو نجمو سبارتاج با مال دو تروك اخرين، فهمت؟ مي انا حكمت عليه من الاول على ان اكت معين، tu vois. انت مرات تبعد اكثر اللي قلت لك تمشي في الجوجمون تاع جوست بيرسيبسيون، نتصور انه هو ما يحملنيش معناها، تقعد جوست تبني حاجات من حد شيء خاطر لي جون نو فون با ليفور مان. هذيك كانت مثلا في روحي نرى فيها غلطه كو جي كونستاتي كي تعمل ليفور وتمشي تسال بالطبيعه العباد فون اتر بلو ريسبونسيف. صحيح. وكي يصيروا بون انا مثلا كي يصيروا لك حاجات هكا، انا اللي ننصح بيه هو تمشي دونك ما تحطش دي انتربريتاسيون هكاك. pose la question. Le seul moyen de savoir la bonne réponse c'est de poser la question. ولا كما كان وعمرك لا تنجم تحط روحك في بلاصه الاخر، وعمرك لا تنجم تقرا افكار تاع الاخر. كما قال لي بابا وري سنيك اكثريه الوقت، وري سنيك واضحك اوكي وهذاك ايش عندك تعمل معه. مثلا وي مي ريت اللي نحكيو فيه توا سي برشا عباد يظهر لهم ايفيدونت ليه ودرا شنو واسمع انا جايب مون بروبر موديل دو موند وانا صحيح وفهمت وليه الاخر هذاك درش بيه وهذاك درش بيه. مي تلقى مثلا عباد يعانيوا منها الحكايه هذه. مثلا باغ اكزومبل مراه تدخل هكا الخدمه تجي تسلم على عارفه ما يردش عليها العسلامة، هو تلقاه يحكي في التليفون ولا حاجة كي سي مشيت عارفي ما يحبنيش ودرا شنيا ويكرهني وراهم يحبوا يطردوني، فهمت؟ ريت كل ليزون تاع معناتها بنيت اون كرويونس على ان اكت اللي جاي في كونتكست معين، من غير ما مشيت حتى سالته. كان سالته راه قال له سامحني والله ما ريتك صباح خير صافا شنو احوالك، فهمت؟ نجموا يبنيو حاجات هكا معناها سي فو قداش ليتر هيومان يبني دي زيستوار معناها على بور باش يبين روحه هو ديما صحيح، فهمت؟ ما نحملوش معنا. فما حكايه سمعتها ديرنييرمون انه اكثريه العالم كان تساله سؤال شنو تتصور روحك خير شويه من الموين ولا في الموين ولا اقل شويه من الموين؟ اش تتصور روحك بارابور او موند؟ تقول له تا بوزيسيون معناها اكثريه العباد تقول لك ديما خير شويه من الموين، وسي سا لو ديفو سي سيلف اسسمنت معناها ما نحبوش اكثريه العباد الزون دو كونفور نتاعهم شنو خير شويه من العباد ما مش برشا هاني ريكش على روح. دونك يزيم با اوسي دي بيرسون كي فو با اكثر العباد اللي ما تحبش تمشي معناها تشوف احلامها ولا تعمل حاجه ولا تمشي تعمل سبور وتنجح وتجيب حتى فلوس، ولا ما نعرفش تشوف تولي كيما المغني اللي تفرج فيه كل نهار وتحب تسمعه، بطبيعه باش يكون ماهوش فرحان ساتيسفي. دونك باش يجي العبد اللي يجرب باش يقول وي سايب عليك معناها وبرشا تعطيل باش يجي من انسيكوريتي. دونك لازم العباد زاده تفرق من وين جاي، خاطر كان باش تخلي زاده اي عبد ينفلونس طون جوجمون ولا علاش يقرر ولا الانفيرونمون. مرات تلمون الانفيرونمون كان كيما ينجم يكون كيما قلت العرف هذاك اللي بوغي ما يحبش يجاوب برشا، لانه خير ما تقعدش مع عرف هكا معناها سي ان بون سين اللي تعرف انه عبد خايب. دونك سي جو كرو سي ان سكيل معناها اكسبيريونس تبني كل مره باش تعرف العباد من داخل، ولازم انت ما عادش تنرفز اكثر حاجه معناها تعلم روحك ما عادش تنرفز، تشوف كيفاش تقعد ديما تحكي. حاجه اخرى لازم على ذكر التنرفيز
لازم العباد تفهم اللي tu es le seul unique responsable sur tes émotions. انت تنرفز روحك مش هو ينرفزك فهمت. بيرسون نا لو بوفوار باش ينرفزك ولا باش يفرحك. انت تنرفز وحدك وانت تفرح وحدك ابارتيغ دو حاجات عشتهم ابارتيغ دو فيكو نتاعك فهمت. باغ اكزومبل بس كان نقول لك انا مثلا يا غزاله اسكو تنرفز انا تسال في العبد الغلط ما يهمنيش. نقول معناتها ناخذ بيرسون اكس نقول لها تتعدى كي نقول لها يا غزاله باش تولي هكا تعمل هكا تستغرب ولا يا ما نعرفش باز باش تستغرب باش تستغرب ولا صحيح تضحك باز باش نضحك عليك صحيح معناها صرت صحيح. تقول لها تقول شبيه معناها. باغ كونطخ كي نقول لها يا بهي ولا حاجه كي لهنا ودرا فهمت يتنرفز. يعني ريت معناتها نحن نبنيو لي زيموسيون والرياكسيون نتاعنا ابارتيغ دو حاجات شفناهم واحنا صغار ابارتيغ دو فيكو نتاعنا ابارتيغ دو كلمه اللي ما عندها حتى سانس فهمت. Alors si on peut justement changer cette attitude-là, changer كيفاش. Par exemple, انك تقول روحك مثلا كي واحد يقول لي عبد معناتها كلمه بهيم راهو بهيم معناتها كيف الحيوانات الاخرين مانيش باش نتنرفز فهمت. يعني on a le propre on a les pouvoirs في يدينا نحن باش نبدلوا حتى حاجات هكا ايفيدونت يظهروا لنا وينرفزونا كل يوم. ينرفزونا ويخليونا في مود خايب ويخليونا ما نخدموش يخليونا يخليونا ندبرمو يخليونا فهمت. يعني راهي l'importance c'est nous qui donnons de l'importance aux mots مش العكس. احكي لي سينو في مايند فيتنس سافا حكينا مع وارف احنا ديجا حكي لنا كيفاش بدات احكي لنا شويه البوان دو في نتاعك انت كيفاش بدات وين ايش صاير ايش عامل. والله هو نفس اللي حكيه وارف معناتها ما نتصورش باش نزيد عليه برشا. مش لازم تحكي على الكوتي قلت لك احكي البوان دو في نتاعك انت قبل ما تبدا مايند فيتنس. ايش عامل ايش عامل شنو ناوي تعمل توا وبعد الكورونتين مثلا. نحن بدينا توا صافي عام وشهرين ملي بدينا نخدموا كي معناتها بدينا في فevrier 2019. احكي لك الحكايه ويرف نتصور 14 فevrier. دونك اسالني وسيم اسالني خير شنو تحب تعرف مثلا شنو الحاجات اللي تحب من البيرسبكتيف نتاعي انا تعرفهم. فازي توا معناها انت فاش قاعد تفرمي اكثر العباد كومون سا سباس اش خدمت عملت شي دي كونفيرونس ديرنييرمون قاعد شي شناوي بعد الكارونتين دونك تري ترانكيلمون. انا قبل ما نفيتنيس كنت نفرمي اون تيم مانجمنت. تيم مانجمنت تعرفت بها في الملي انا في الاسوسياسيون في الاسوسياسيون اللي في فاكي. بتيت بتي حاسيلو بداو يعيطوا لي دوطخ اسوسياسيون عرفوني ما تعرفت بخدمتي فهمت. عيطوا لي دي اسوسياسيون بور جوستومون ترانسميتر مثلا لي بون براتيك وكل شيء. من عام لعام حاسيلو 4 سنين تاو نفرمي ما فقتش بهم كيفاش تعديو. كل مره معناتها بالحق قد ما نزيد نفرمي عباد قد ما في بالهم العباد اللي انا نعلم فيهم الوغ هما يعلموني اكثر من اللي انا نعلمهم. وانا احساس طياره كي تمشي العباد tu partages avec eux تولي صحاب معاهم tu partages avec eux des connaissances des techniques اللي هو des valeurs surtout فهمت. بديت بالتيم مانجمنت من بعد عملت une certification PNL في un autre cabinet. معناها لا قبل ما ينشيت عملتها قبل ما ينشيت. c'est une certification INLPTA هذه International NLP Institute حاسيلو elle est très reconnue comme certification. كمان عملت 2 نيفو تاع ان شاء الله prochainement بعد الكونفينمون نكمل لو كورسوس. توا انا براتيسيان ان شاء الله نحب نكمل ميتر براتيسيان. الحاجه البي ان ال عاونتني برشا في مايند فيتنس عاونتني معناتها الى دوني ان اوتر فولي ما نعرفش كي نحكي لك الولاد نيسا وير فما بالرسم عطات معناتها فولي اخر المايند فيتنس فهمت كلي فولي بي ان ال هيبنوسيس انفلونس مانيبيولاسيون وانا حاكي معاك وتعرفني نموت عليه والفازيت بس يحكي اي ما يحكي العباد نعرف علاش سالتك مبربش فيك نحبك تحكي معناها
حتى انا نحب نعرف معناها ما حكيناش برشا دونك فازي حتى اللي ما حكيناش فيه قبل كملت. باهي انا حكيتي والحاجات هذم هيبنوز بيني الانفلونس سي فريمون حكايه مليانه صغير وماجي زاد تحسها كيس يا بروفيل معناها فهمتك مليانه صغير نعرفش ما فقت بروحي ياسر جو مانتيريس على ليتر هيومان على بيرسون او بيرسون بصفه عامه كيفاش فقت بروحي كي نلقى روحي مثلا نمشي للقهاوي وحدي نمشي نهز معايا بوكان ولا ساعات من غير بوكان ولا تليفون ولا اللي هو بيسي نقعد نتفرج في العباد كيفاش تصرف how they behave. انا اللي نحكي لك فيه يظهر العباد بسيكوبات مان اي كنت فصغير كنت بسيكوبات مان نحب جست نعرف نقعد نغزل حتى نحب نغزل العباد صحيح حتى لتوا بديت بالديكوفيرت ومن بعد جونغ نقول مثلا باغ اكزومبل كي يبداو كوبل نقول اسمع لازمني نطلع شكون باش يخلص على الاخر ولا فهمت ولا شكون باش يقوم قبل الاخر ولا شكون باش يقول الاخر هيا نقوم والاخر باش يتابعوا فهمت دونك سيتي دي بتي تروك كي تاع كيوريوزيتي كي j'arrivais pas à les expliquer معناها كيما توا راه فهمت كان نحس روحي ياسر كيوري عرفتك كيما طفل صغير يحب يعرف فهمت من بعد جيت بالبوكر عديت عام نلعب في البوكر بديت نفهم اللي قاعد نضيع في فلوسي مش باش نلعب وباش نربح قاعد نضيع في فلوسي باش طلع اللي قدامي يكذب ولا ما يكذبش فهمت وقتاش يكذب وقتاش يلعب وقتاش فهمت باش نوقفك سكوند عندي صاحبي داير باش ان رومان باش نجيبو على بودكاست انجلي يلعب بوكر بروفيسيونيل وباش يفسر لهم معناها بحب يفسر مثلا توت لي بلاتفورم نتاع جامبلينغ علاش لي 1% يربحوا قداش لازم تصرف شنو تصرف قداش تصرف وقت باش تولي رونتابل قداش تحب لك وقت زيد تصرف اون تيرم دو نوليدج في البوكر باش تردو رونتابل. دونك انا كي شفت معناها من الاول حسينا لعبت بوكر قبل والكل حسيت روحي بعبوس كبار ما نعرف حتى شيء معناها العباد بالمات وتعمل هكا وهكا وحتى كان تخسر لهنا ونورمال ولازم لهنا وي بالسياسه تقول تعرف حاجتين كيما انا وياك تقول حاول تقرا تسلمك شويه وكا هذاك اي انا جافي با سو نيفو الحقيقه نتاع بروبابيليتي وما فما عباد مهبلين حيت فما عباد والله بالرسمي مهبلين في الحكايه وي وي بريف دونك كلي بالرسمي معناها كلي تلقاني نصرف في فلوسي جوست باش نطلع الاخر يبلوفي ولا فهمت نقعد نتفرج فيهم انا ساعات ما وليت فما روندات ولا ما نغزرش كارت نحس واحد يلعب على الاخر فهمت نفول دي تور ولا فهمت بون اونفان حاجات دو سو سونس نسيت الفازات اللي كنت نعمل فيها مي فوالا كلهم دون سو ستيل لا بي عرفتك ديجا مريت باللي دو هذوما الحاجات الزوز اللي حكيت لك عليها بعد البوكر يافي اوبتيما جونيور انتربريز اللي هي لاسوسياسيون دخلت نلقى روحي مثلا العام الاول عديته ممبر وكل شيء وقاعد نفهم في الدولاب وكل العام الثاني يحبوني يمبوستولي في البيرو شنو اول بوست جي في مخي اراش ريسبونسابل اراش فهمت باش نقابل العبيد وباش نقعد وان تو وان مع عبيد فهمت وباش ننصح وباش كذا وباش فهمت وباش نفهم وباش تشوفا انا بدي خممت فرد تخمام كي كنت من الاول اكثر حاجه قلت هذا باش نمشي فيها هي راش كان في مخي مانجمنت هذيك هي العباد وانت العارف ما كنت عندي حتى فكره شنو العالم صحيح لهنا بديت كلي نديفلوبي l'esprit le côté protecteur اكثر فهمت بروتيكتور اكثر من مانيبيولاتور كم تاع عبد يحب الرسم يعاون فهمت كاو بديت غادي الحكي بديت نفهم من كل عام نعمل حاجه في الحكايه هكا نزيد نفهم اللي وفات يمكن البيربس نتاعي في برسمي نحسها على الاخر يعني البيربس نتاعي في الدنيا هذه هو البيبل عرفت purpose je partage sharing knowledge sharing whatever sharing اي حاجه est-ce que c'est un truc سألته زاد حتى لنيسا والكل est-ce que tu sens que c'est un truc égoïste ou c'est un truc
كي تو كومبليت ولا علاش معناها سي كوا لا كوز حتى انا عندي معناها نفس الحكايه ونجم نحكي لكم بعد مي جيمري بيان اونتوندر سي كوا تون واي معناها علاش هذاك تو الفي علاش هكاك je le fais pour une satisfaction inexpliquée une satisfaction اللي مثلا ما الفلوس ne peut pas combler cette satisfaction là فهمت هكا اللي تعطيني ما نعرفش انا تعطيني تو 5 ملايين في يدي ولا ما نعرفش 5 عباد différents qui sont intéressants bien sûr. Je choisirai les contacts, je choisirai le networking, je choisirai معناتها عباد نعرفهم جدد باش يعاونوني خاطر العباد هذوك باش يعاونوني باش ينفعوني وانا باش نعاونهم نجم نجيب مش 5 ملايين بركه معناها فهمت كيما think rich grow different الفكره هذه هي معناها ميمسي اصلا هذاك اش يقول لك بيل جيتس ولا ايلون ماسك تنجم تنحي له توا الفورتون نتاعو الكل بالنتورك نتاعو اللي عنده والنولج انت غدوه ينجم يفوتك ولا بعد شهرين 3 يفوتك صحيح سي سا كي في لي بيرسون في الموسيقى في اللي تحب انت صحيح نحس اللي في العالم هذا تنجم تبني وحدك ما تنجمش توصل بعيد وحدك فهمت تنجم تبني وحدك تنجم تعمل حاجه هكا كوريكت وحدك سورتو اون اي دون اون اير دو وين ريت البزنس كل تقلب لي زوبير وكل شيء دو موند ولات في البلاتفورم لي بلاتفورم دونك كي باش تدخل وتقعد فيهم مثلا باي بال من الحاجات ما تخليش علاش تدخل تونس خاطر الباني اون جينيرال العبد اللي ما يدفعش 40 اورو ماهمش يعاقبوك ولا 200 ولا 500 يقول لك ماهيش حتى كي امازون ماهيش جو تو بورسوي با مي تو باني حياتك كل ماكش تدخل معنا دونك هذه هي الفكره دونك ils essayent de créer des cercles اكثر curated العباد اللي كانت من الاول نتاع اجا نحلوا كل شيء اون سفي لارجون كون بو بدات تتنحى وين العباد حشتهم مرات باللي فالور كما حكينا فيهم بك et donc ça va être renforcé de plus en plus اللي نحكيو فيه donc oui c'est très important d'avoir ces personnes là اما ce côté هذا دو بون تي ما قعدت لهوش خاطر سي ديفيرون معناها فما برشا معناها فما ان كوتي انا نراه في روحي ايغويست قد ما نعاون قد ما نحس روحي مرتاح انا شويه ايغويست الكلمه عرفتك الامبلوا نتاع لو مو مي سا فيان ديما علاش نقول ايغويست على خاطر مثلا فما حتى في مثلا سي اون شونج ليكستريم توتال في الموت كي توحش عبد سي ايغويست قاعد تتوحش انت الفيلينغ نتاعك الهرت مش على خاطر هو العبد اللي مشى تعرفش عليه مشى في باهي خايب ولا هو ارتاح اما انت قاعد تخمم في انا اللي في البوزيسيون نتاعي دونك قاعد ديما نشوف في البوزيس وليت كي نخمم فما ان سيرتان مومون نخمم انه تعمل لي في حاجه باهيه دونك فما ايكوتي نسميه ماهوش يكون ينجم مش ايغويست خايب انانيه مي كوتي نتاع قاعد تعمل لي في حاجه باهيه معناها جيفولي ان طونك بيرسون وانت هاو قلت قاعد نتعلم زاده من عباد ce qui est bien de donner et de recevoir donc c'est le principe mais je pense حسب ما فهمت ديفينيسيون تاع ايغويزم نتاعك في اللحظه هذه حسب ما فهمت باش نجاوبك انا بور ما لو فيت ديتر ايغويست هو انك tu attends toujours du retour فهمت هكا اللي تعطي باش يرجعوا لي هذاك سي دو ليغويزم بوتيتر فهمت لكن تعطي من غير ما تستنى دو رتور يا خويا مصاب كان هذا ايغويزم بالنسبه لي كنت مصاب الناس الكل ايغويست فهمت تو ايه قصدي فما انا كنت نحكي على كونسيبت وكهو معناها كي تعمل حاجه وانت تستنى في روتور معناها حتى مش قلت كما قلت مش حتى تستنى مين كي الروتور هذاك تعرفوا بينيفيك يجي تبدا فرحان بيه معناها ولا سات في بليزير معناها خاطر سي كوم اون دوز دوندورفين هذيك لي ريلاسيون ولا سو سونتيمون لا معناها دو دوني ولا كيف باك اي تو تافي وي تو تافي المفيد ما تنجم انا ديما نقولها ما تنجم نقولها زاد حتى في الاف دي فورماسيون دي فورماتور يجيونا في مان فيتنس لي فورماتور من الاول وكل شيء اول حاجه ركز عليها سي لي فالور l'une des valeurs d'un formateur c'est انه يبدا انتيغر يبدا اونيت فهمت ما تنجمش تعطي حاجه فقد الشيء لا يعطيه فهمت si tu veux inspirer des personnes لازمك انت tu t'inspires toi-même si tu veux ما نعرفش تحب تفرح العباد لازمك انت فرحان من داخل تحب فهمت تحب تثقف العباد لازمك انت مثقف من داخل فقد الشيء لا يعطيه
فهمتني وسيم؟ دونك انا كي نحب نعطيك حاجه لازمني زاده. هذا يقراها لنا في البي ان ال، زاد قراها لي استاذ، قال لي كي تعطي كيلو للعباد خذ 2 كيلو في الويكاند لروحك. فهمت؟ مي كان تعطي كل مره كيلو للعباد كيلو للعباد كيلو للعباد وانت ما تعطيش لروحك، تعطي لروحك اتونسيون، مش تستنى العباد يعطيو، راهو سافا فينير معناها تنجم تفينيك. كل نهار عندي انا من لي براتيك عندي 3 سوايع وقلت لك الروحي حد عائلتي لحد حب وحدي من غير حد معناها تو ميسونس في الداون ما عيني في حد دونك bien sûr que tu te traites toi-même sinon كان ما تحبش روحك rien صحيح صحيح. حبيت نسألك حاجة par contre في البوان ذا بوان كومون تو ريكروت معناها لي فورماتور انت كي جيت وقتها تغزر لهم من الاول ابار لي فالور شنو اخترت فيهم العباد؟ والله اخترت الحقيقه لوثنتيسيتي، سي ان فاكتور اللي نعمل عليه برشا كان طونك فورماتور. تعرف علاش؟ اسمع، هي راهي مبنيه على الفيكو نتاعي انا وارف وكيفاش صنعت مايند فيتنس ولا فيلوزوفي ديغيغ. سي با فورسيمون لا ميور دي فيلوزوفي مي سي اون دي فيلوزوفي نحبوا نخدموا بها ونكملوا بها على الاخر، اللي هي تمشي فورماسيون يبداو شي 15 عبد، راك انت قاعد تقدم في برودوي مش كيما لي زوتر فورماتور. الكونتنت الكونتوني نتاع الفورماسيون ساقا هو بيدو. العباد اللي عيطوا لك كان يكتبوا مثلا باغ اكزومبل، عيطوا لي انا بابليك سبيكينغ، كان يكتبوا بابليك سبيكينغ في جوجل ويشوفوا لي 5 ليان الاولانيين يمكن ما يستحقوليش. tu vois contenu. Qu'est-ce qui va différencier un formateur d'un autre? C'est l'authenticité. C'est qui fait يعدي لك المعلومه. C'est طبيعته. C'est مثلا les blagues qu'il utilise, les exemples qu'il utilise, الطريقه نتاع التقديم المعلومه. فهمت؟ انا وارف راهو ما نعرفش كي نحكي لك ولا باغ اكزومبل في لي فورماسيون تاعي نهز جيتار، نهز ساعات دي تور دو ماجي ولا حاجه هكا. فهمت؟ et on fait des tours de magie pour passer. ريت مثلا حاجات كي من هكا اللي يحضر لي انا شو سور اللي يحضر لي 4 سنين تالي ما ينسانيش. فهمت؟ الحاجات هذو بنستعملوهم في البابليك سبيكينغ، سي دي تكنيك تري تري امبورطون pour capter l'attention, pour marquer معناتها impacter العباد. فهمت؟ تجي مثلا تصور انا نحكي لك على درا شنو هكا بيرسونال ديفلوبمنت، مخرج لك هكا شعل لك حاجه، خرج لك ورده. فهمت؟ بالتهبل. فهمت؟ تعجبك الفازه، تعجبك على الاخر كتاب فيزوال جاي في الكونتكست وكل. فهمت؟ هذا هو انه نحن ديما نحبوا مازلنا قاعدين نخموا في انت قلت ماهيش على استراتيجي. انا نجم نضمن لك اي واحد ريكروتور توا في اي ستارت اب ذكي الناس كل تعمل في استراتيجي تعمل فيها انت. الريكروتمون صحيح اي واحد يدخل في لي فالور نتاع السوسيتي نتاعك يكخوا دون طون فيوتور، خاطر كيما قلت انت تو قاعد تبني فيها ينجم يلقاو لي كونتنت هذوما اللي نحكيو في كل على الانترنت. الحاجه الوحيده باش تخليك تعجبك تربط العباد من الانفلونسور الانترتينر اللي تحب انت. C'est ton vécu, c'est كيفاش من بعد ستوري تيلينغ comment tu présentes ton histoire. خاطر الناس الكل انا وسيرجيو وقتها حتى سيرجيو قاعد يحكي فيها هو علمني اكثر ستوري تيلينغ. مي on aime tous écouter que des histoires. وهذا c'est le principe، كل واحد يحكي في الهستوار نتاعو d'une façon comme d'une autre. صحيح. ما تمشيش لعباد باش تعملهم فورماسيون تقرا لهم ديابو تلفت ديابو تقعد تقرا زيد. فهمت؟ وتعرف مالوغوزمون في السيستيم إدوكاتيف مازلنا نمشيو بحاجات هكا. توا قاعدين معناها نطلبوا مثلا من عبد باغ اكزومبل العبد يدخل في التحضيري، يدخل في الابتدائي معناها طفل صغير، انه يفهم عبد يقري فيه من جيل الثمانينات ولا درا شنو. فهمت؟ على حاجات باش يستعملهم 20 ans après معناها. فهمت؟ ريت انت تحب تضحك. اول مره مشيت باش نقرا وقتها في بوعبدلي حطيوني في الوقت في التحضيري فما كيعملوك تيست بسيكو اناليتيك واللي هو عملوا تيست غزرت وانا قالوا لي لون كاري بالاحمر لونت لهم بالموف، قال لي صور دوره بالعاني نصور لهم مربع. غزرت ما قلت لها راه ولدك كتردير او مش نحبوش يقرا لهنا. ما وقتها تصرفت عيطت عليها ودرا شنو دخلت ميم با السمستر الاول جبت 19
من بعد معناها جو فوايي انه من بعد بالركول انه جو بيردي دو با ما نحبش نوقف نتعلم، مي المشاكل الكل كانوا ديما يجوني مع البروفيت ولا مع السيستيم éducatif. دونك سيتي سا l'éducation ومن لون دي ريزون اللي نحب نبدا البودكاست ولا الحكايات هكا عباد، سي ديكسبليكي كو اي فما مشكله كبيره في الاديوكاسيون، اما فما دي زالتيرناتيف زاد توا باش تفرمي عباد من اللي صغار تخطفهم ولا تبدل شويه معناها comment se faire de l'argent, comment de trouver ses réponses كيفاش tu monétises حتى في تونس معناها علاش الناس الكل تلعب في معناها معناها في الجامبلينج وانت تنجم تعمل فلوس اكثر، الناس الكل تحب معناها تقدم وتاكل مع بعضها. دونك سي سا ليدي دونك اللي ماشي فيها هكا. صحيح. هاي نحب نحكي لا نحب نقعد نحكي انا عامل جو سؤالات انت عينك عش عينك تحكي عش عينك تسأل. استنى تنقول لك اسكو مثلا احكي لي على باغ اكزومبل اسكو انت ton programme de coaching لانسيتو مع انيسا اسكو سي ما تحكي لنا عليه ولا حكيت عليه في دي ابيزود اخرين ولا حاجه كي البروغرام تاع حكيت عليه تري بريفمون في الابيزود الاول مع الكنديان صاحبي مي جوست دو باساج لا ما حكيتش عليه داخل معنا. نحب نحكيو عليه. احكي لي انت ايش عملت منه واش مازلت شادد واش مازال عامل فازي. ليه انا حاب نحكي انا حاب نسالك على حاجات انا مثلا فازي باغ اكزومبل ساعه على قداش توا سوفار على قداش جربتوا من عبد 13 نايس. اسكو بدلت في حاجات من البروميير عبد للتريزيام عبد؟ بدلت مش الكونتنت لابروش اوكي لابروش شفتو كيما قلت لك في الويك 2 اللي الناس الكل فما علاش قلت لك من بعد سي بلوتو سيبلي اللي حبيت نعمله خاطر سي كونفرونتاسيونيل مع روحك الويك 2 دونك فما عباد ما عندهمش كالاسبري نتاع كومباتون ولا يحب ياخذ وقته و جو كومبرون سا مي ما نجمش زاد اللي نلوج فيه في العباد سي كومون سورتير دو لا زون دو كونفور كيما باش تقول تنقز في ماء بارد ولا تنقز دونك سي سا ان بروميير با كان مش باش يعملوا العبد من روحه ما تنجمش تجي تدزهم باراشوت ولا اللي هو دونك سي سا كل عبد وقتاش مي تعلمت نقدم لي داخل شويه مي تو سكي ابار الاخرين العباد كلهم معناها كيما هاك تشوف انت ما عندكش وقت مثلا انت كيفاش نقول لك يجي تعلم دروب شيبينغ والكل ما عندكش وقت ابار خدمتك باش تجي تعمل خدمه اخرى ولا انيسا كيف دونك سيتي لو كوتي اللي ناقص شويه زاد ابوفيني باش نعملوا اكثر بالك شي اون طونك بي دي اف ويبوكيت باش نعاون العباد كيب اب ولا نعطيهم لي انفورماسيون كومين مي تو سكي سبور ولا ديباسمون دو سوا سي نفس الكونسيبت كيما قلت لك ممكن يس ثيوري ولا الكل اللي ريتهم سي كيفاش انا نخرج من زون دو كونفور نتاعي ومع العباد اون تروفون سي باترن من بعد كيفاش نجموا من بعد نوك اوت دي مايلستون اكبر واكبر وكل واحد قاعد يعلم كيما انت قلت لي يعلم فيا ونعلم فيه معناها قاعد نشوف فاش كان لي باسيون نتاعو نتعلم معاهم ولا جيم بيان ابروندر وهو يتعلموا مني كما يقولوا it's a feedback loop معناها c'est une boucle de feedback انت تعطي du feedback tu reçois du feedback ainsi de suite. ب شنو اقوى كنت تحب تحكي بيان سور مثلا اقوى امباكت خليته عند عبد كلي من البروغرام تاعك بعد البروغرام تاعك كان فريمون ما نعرفش ولا مثلا يعمل اكثر ولا يمشي يتسلق جبوله ولا فما اكثر بنات فما برشا بنات ولا 3-4 ريتهم ولاو حوشه دون كيل سونس اللي يعملوا سبور اكثر مني 2-3-4 اكتيفيتي كونتنت برودكشن كانوا عندهم مشاكل كسوا في عائله ولا اكس ولا اللي هو كل شيء حتى اللي هزوا التليفون حتى كل شيء بلا على الحيط حكاوا مع عائلتهم نتاع يزي سو كونترول معناها ils ont pris leur liberté اكثر وهذيك الحاجه اللي سما بوكو معناها امباكتي انا كيريتهم قدموا هكاكا. وفما زاد حتى وارف كي تشوف لو باساج نتاع نو سبور الوارف قاعد يجري معايا ويصل في الكيلومتر 17 و18 وساقه توجع وما ينجمش يمشي بالسيف ومازال
bien sûr que ça fait quelque chose ولا راك انت قاعد تتعب ولا الكل ça fait quelque chose لتوا معناها كي تشوف عباد نعطيهم دي بروجرام وين انت تلقاك نكمل فيهم انا بالسيف ويجي يكملوا معايا bien sûr que هذاك الكل ça fait plaisir donc علاش البروجرام عمل على الجو خاطر كله سي دي بتيت فيكتوار معناها كو سو سوا الجراتيتود جورنال كو سوا لي واي معناها كو سوا كلنا معناها نوك اوت حاجه خايبه من داخل كلنا مع بعضنا كو سوا تعمل فرشك كو سوا الكل سي كوم دي جروب دو سيبور في الاخر معناها فهمت الناس كل تعاون في بعضها اللي لا بور سو بوستي نجم مرات نجم تقعد وحدك معناها اون في سا علاش تعجبني اون فاس سو بروغرام جيم بيان اون في سا بوكلي ومن بعد كل واحد يحرق روحه ومن بعد بيان سور كل واحد تو يعاود يتقابلوا معناها كي تبدا مغروم بالليزاكتيفيتي اكستريم وفي فرد انفيرونمون تعاودوا تتقابلوا. نايس. باكثر حاجه انت تعلمتها من البروجرام معناتها بعد ما كنتيش 13 بيرسون اكثر حاجه تعلمتها؟ سؤال باهي. فما اكثر حاجه من اكثر حاجات تعلمتهم انه لانسيكوريتي قد ما كانت عندي انا وفي حاجات ريت انه عندي برشا كونفيونس بارابور العباد الاخرين وقداش نجم تكون الخوف معناها باريكات بالرسمي يتوقف عباد من تعمل حتى شيء. فما عباد معناها قد ما تويساي دي ولا الكل تحس روحك ما تنجمش و c'était dur d'accepter اللي ما تنجم تعمل حتى شيء à ce point là. Ce sentiment de savoir lâcher, savoir quitter. أكثر حاجة تعلمتها قبل كنت حتى التوا معناها لين نجم لين نكسر الدنيا ونعمل نكسر الدنيا نعملها التوا مي نخلي روحي وقت كهو معناها ما عادش ستابرن نتاع الشهر ما يسالش معناها يجيو مشاكل تولي حتى عامين معناها مي سبب كي نوك داونيها تو نوك داونيها بالسيف عليه. وتعرف اللي تحكي فيه سي فريمون خيط صغير ما بينك ليسي معناتها غولاشي لا بريسيون انك تبروي روحك اللي عرفتك اللي بيتك الزوز هذوك ساعات حتى انا راهو نقول اسمع انا جو تو باش نحي البريسيون تاعي بعد نقول اسكو قاعد نبرر في روحي ولا اسكو قاعد تو نبرر في روحي تو مو ديزون اللي انا قاعد فهمت جو في غولاشي حاسس فهمتني. انا سي با مرات غولاشي الريتم اكثر من اللي نمشي انا من العباد اللي نحب نمشي نشوف حاجات نجرب معناها ولا نقابل عباد اخرين ولا تو اجوت دي اكسبيريونس وهذيك مرات سا با انه ماكش تقعد معناها ما عرفش كوتشينغ والكل جو فو با لانتيري كي واحد باش يقعد ديما معاك كيف باش يعدي لك اون اكسبيريونس ليميت حاجه كما قلت انت معناها اون اكسبيريونس بيرسونيل ومن بعد تشاو هكا برا اسرح على روحك معناها شويه دروغ معناها في الاخر معناها دي شوت دوندورفين سي با سا كون ريشيرش معناها اون ريشيرش حتى كي انت تعمل فورماسيون عبد فورمي يمشي يكسر يدقدق الدنيا على روحه معناها دونك سي سا ليدي اللي قلت لك جو بريفير كو سو سوا ان طونس صغيره ومن بعد كان تقابلوا تقعدوا تفهموا باش تنكزوا كما قلنا تعملوا بلونجي ولا تمشيوا تعملوا سبور مع بعضكم صح مي سا دوا با اتر كو الريلاسيون تقعد ديما كوتشي على طول معناها كو فوك سو سوا بريف. داكور عندك سؤال؟ مازال عندي سؤالات بيان سور. يلا شنو لي زوبجيكتيف نتاعك تو ناوي تقعد تخدم هكا ولا تقعد تخدم في سوسيتي بعد ما تاخذ تو دبلوم ولا البي اف نتاعك شنو سي كوا هذه الحكايه اشتري روحك 5 ل 10 سنين نعطيني وبرشا 10 سنين وسي 5 باهي 5 نجم ممكن نجيو باهي 5 سنين را روحي انا شوف انا قريت انا حكيتي خلينا نحكي لك حكايتي من الاول يعني كي قريت في معناتها في الباك جافي 17 ظهر لي ربحه وكل ما كنتش ياسر معناتها انتغري بالكدا في الليسي وكل شيء فهمت دوكو كل نحس جاب هما يبداو 18 وقت 19 وانا مازلت 17 سنه
كان اللي نحس جاب في العمر ماك تعرف انت جاب في الليسي كبير برشا معناتها مش كيما عبد تخوازيام اني مش كيما عبد باك مش كيما عبد زين فهمت هكا هو دونك اللي قعدت ما بين نيت الزوز فهمت كان نقرا مع جماعه باك وصحاب شويه مع جماعه تروزيام وكل du coup j'ai pas peut-être le vague نتاع l'autonomie وكل ما جاتنيش وقتها معناتها في الباك فهمت يعني حتى quand j'ai pas choisi moi l'orientation je le dis très franchement c'est mes parents qui ont choisi pour moi معناتها l'orientation في الباك تعديت informatique دبلت عامين في الفاكولتي دبلت عامين ونحاول قاعد نحب فيه تعرف نحاول نحب حاجه عرفت السنتيمون تنكيت صحيت كملت ليسانس نتاعي في الفاك دي سيانس c'était en 2017 oui معناتها هوني راه ريت en 2017 j'avais le choix اني نمشي نعمل حاجه اخرى جنب نبدل حاجه نحبها وكل وقتها جيت معناتها جاني غرام بالماركتينغ ديجيتال ماركتينغ ديجيتال طالع على الاخر نحس روحي انا ماركتور مش نورمال فهمت يعني نكمل في الكورسوس تاع الانفورماتيك ونعمل انجينيوري بيان سور مي بارون انجينيوري فهمت قلت لهم شوف انا جو في ديسيدي مشيت عديت لي زونتروتيان في السيكل انجينيور نتاع الانفورماتيك وفي حاجات اخرين في الماستر وماركتينغ ديجيتال بريف عملتهم زوز تقبلت في زوز لهنا وقتها انا خذيت شوا اول شوا خذيته في حياتي اللي شوازي اني نكمل في الانفورماتيك كل قايل علاش خاطر اول حاجه سي ان دومين كي اون اكسبانسيون على فهمت et j'aime bien suivre l'expansion هذه والتكنولوجيا وكل شيء enfin j'ai appris فهمت خاطر ما كنتش من الاول كنت من الاول اوت شويه مي كي قريت ونجحت في الدوزيام اني تخوازيام اني في الليسانس وليت كلي جو مادابت اكثر للحكايه فهمت اخترت سيكل انجينيور ميم سي نعرف اللي القرايه ما نحبهاش اختيار حاجه والقرايه حاجه اخرى قلت اسمع القرايه بور موا سي ان مويان داريفي للحاجه اللي نحب عليها اوكي شنو نحب حسب رايك نحب سو كو جي انا وقتها معناتها 2017 كنت نخمم في الانفورماتيك ديسيزيونيل وكيما نقول لك الفازات نتاع عرفتك الفازات نتاع لو اوف اتراكشن ما يجيك كان الحاجه اللي تخمم فيها دونك جاتني بعد 3 سنين بي اف في الانفورماتيك ديسيزيونيل وانا فرحان على الاخر نحب بغزالي كانفورماتيسيان نحب نعمل اون كارير de 2, 3 jusqu'à 5 années, pas plus. Pour moi, l'informatique, le diplôme, c'est un moyen, ou le khidma c'est un moyen. C'est un moyen, اني باش نسافر به اني باش نقابل بيه عباد اخرين اني باش معناها peut-être pendant ces 5 ans là نجم نخمم فيه معناتها روتور نتاع فلوس فهمت كان نخدم على روحي بالكدا بيان سور وكل شيء فما روتور تاع فلوس اللي نجم ننفيسيه من بعد مي ابخي ما نتصورش كان بعد 5 سنين باش نكمل في الانفورماتيك تعرفني انا ياسر جو سوي في بور entreprendre peut-être pour manager pour coacher mais pas pour être dans un bureau فهمت وديجا اللي انا الانفورماتيك اللي اخترت معناتها توا البي اي ماهوش ياسر ديفلوبمون c'est أكثر compréhension du métier أكثر جنجيل بك ال KPI والفازات هذوك فهمت سو هذه هي دونك أنا من هنا ل5 سنين أخرين روحي في بلاد أخرى فهمت خذيت suffisamment d'expérience في بواط de contact de زاد الفلوس باسكو سي امبورطون الفلوس باش نجم نحل حاجه فريمون هكا بون انا حل مايند فيتنس توا اما مايند فيتنس لافونتاج انك مانيش توا معناتها السيستيم تاع travail à temps plein c'est تنجم يجيك une formation par semaine 2 formations par semaine تمشي تعملهم على روحك وجاوب باهي معناها فهمت شو هذا هو
زاد نجم نكون ما نحلش حاجه اخرى جمله نجم نزيد باغ اكزومبل جو نعمل اون لوفي دو فون في من فيتنس ونعمل حاجه مش مثلا نولي نخدم فريمون حاجه على الانترناسيونال وانت هاك معايا غادي باش تعاوني هكا ولا حبينا احكي لي بركونتر كان انت عشت برا برشا غادي شنو اللي ترى اكبر من 3 مشاكل ترى فيهم في الادوكاسيون في تونس ولا بين الباساج من القرايه للخدمه اللي لازم توا كي دوفري ادريسي خاطر نتصور كي تعمل في لي فورماسيون ترى في برشا مشاكل ريكورونت مان باهي والله شوف ريت مثلا توا ولاو العباد انت كي جبت لي فاست لي فورماسيون وكل ولاو نحس اللي مثلا كي نمشي نقابل معناتها لو كونسيبت نتاع سوفت سكيلز بوكو اون بارل في تونس توا مي اسمع اتونسيون فما فرق بين ils en parlent et ils appliquent فهمت توا نحن في الفاز اللي نحسها كلي مازلنا قاعدين نحكيو عليها برشا سوفت سكيلز سوفت سكيلز فهمت مازلنا قاعدين نحكيو مي ريالمون تلقى مثلا برشا معناتها ديفايونس في سور لو بلان براتيك tu vois تلقى مثلا عباد مازالت elle ne s'intéresse pas للغه نتاعها ما تعرفش اللي الريكروتور ماهوش باش يريكروتيك على الدبلوم هكا باش راهو باش يتستيك في لي لونغ الاخرين راهو ريكروتور كي يقعد قدامك في بيرو يبدا يخمم في حاجات انت ما تخممش فيها مثلا اسكو هذا نجم نحطه مع كليون نهار اخر اسكو فهمت اسكو نجم يجيب لي اسكو نجم يعطي اون بون ايماج دو مارك للبوات نتاعي اسكو كذا اسكو كذا توا في الفاز نحن قاعدين نحكي سي بيان خاطر توا انا مثلا معناتها كونش كومبار بخمسه سته سنين فواغ 6 سنين تالي 6 سنين تالي ما كناش نسمعوا بالسوفت سكيلز فهمت سوفت سكيلز هذا نحسوا حاجه كلمه واو شنو هي هذه فهمت توا ولينا نفهموا في الفاز تاع نسمعوا نفهموا فهمت مي مانيش قاعدين نابليكيو نحكي كهكا عباد كفريشمون ديبلومي معناها فهمت نحكي على ترونش داج هذه حتى دي ليسيان انا ساعات يعيطوا لي دي ليسيان والله دي ليسيان تلقاهم مثلا في سورتو في لي زانتيراكت وكل شيء تلقاهم حريقه معناها فهمت تلقاهم فريمون كلي يبداو ساعات مثلا يتصرفوا they behave اكثر من اللي معناها اكثر من عباد يقرا معي في الفاك ماتور اكثر من عباد يقرا معي في الفاك دونك الحقيقه متفائل للجينيراسيون الجايه فهمت خاطر توا عندهم سي بوكو ديجيتاليزي في البوان هذا ما انا مغروم نعمل نمشي نشوف اللومبر نتاع الماركتينغ ديجيتال وندخل نشوف شكون يعمل في شنو دونك جو سوي ابلوي مرات الكونتيتي نتاع الصغار على اليوتيوب اللي تلقاهم يعمل في الريبوست والإديتينغ نتاع ستريم نتاع جو فيديو يمشي على التويت ويعمل من غادي وتلقاهم بارتو بارك الله عليهم اول حاجه لازم كي يلقى لهم حل معناها اون ميثود دو بايمون تصور للعباد هذوما خاطر كيما قلت برشا حريقات ان شاء الله ما يمشوش في الحيط معناها خاطر صحيح هذا دو كوتي معناها انا كفورماتور شنو لاحظت في معناتها في لي فورماسيون تاعي مالوغوزمون الحقيقه نقولها وساعات راه كي نقولها العباد تنرفز نحس مثلا مش كيما نفرمي باغ اكزومبل في مناطق العاصمه الساحليه مش كيما نفرمي في مناطق داخليه نحس باقي ديسكريميناسيون باقي نحس اللي فما يا ان سيغتان نيفو فهمت يا ان سيغتان غاب حتى كان صغير mais il y a un certain gap qu'on peut le remarquer à travers les qualités d'intervention, à travers la discipline في الريونيون فهمت ساعات مثلا كي نمشي المناطق انا من المناطق حاسس اللي مثلا حسم اول مره يجيو فورماسيون ولا فهمت ولا ما تحسش انه هنا الميساج ني با ادابتي انه مرات احنا مع انا ولا انت ما عندناش الميساج ولا مع مرات عباد ما عدتش وقت اسي بور سافوار باسي الميساج غادي في الكا هذا بركه راهو نحكي اي مرات انه خاطر مرات تتصورها يجيك واحد ماهوش معناه تحسوش يفهم في ما عاشش عيشتك ويجيبش يحكي لك دونك حكي تبدا صغير والكل يا بلوس دابريونسيون كي يجي واحد سي سا بور سا اللي قلنا بكري لي سوكسيس ستوري ولا لي بروف فو توجور اوسي تروفي دي بروف كي ينجم يسهلوا الميساج ولا يعملوا له في لعبه ولا في حاجه
صاي معاك على الاخر. انا راهو من النوع نتاع العباد اللي مثلا كيف فاس ان بروبليم هكا ولا مشكله ولا بروبليماتيك نشوف من لي بيرسبكتيف الكل. ما نقولش راهو اسمع مانيش كما جماعه نتاع الكل من الحكومه اللي ها شويه كيما يقولوا على الله شويه على عبد الله. فهمت؟ خاطر كل واحد عنده الفولونتي في الدنيا هذه باش بور شونجي ولا بور ابروندر نيمبورت كوا. عندك بي سي عندك جوجل تولي اللي تحب انت هكا ولا هذا هو بابا. عندك تفرج بي سي عندك جوجل تشتري اللي تحب. الفينومين رمضانات هذوما الكل قبل رمضانات النساء كانوا خايفين، توا حل اليوتيوب تفرج تيك تاك قص ساعتين كل شيء طيب مشاو. صحيح صحيح. توا on peut faire tout et n'importe quoi معناتها تيلمون الحاجات الكل ديجيتاليزي. هذا البارح تفرج في ميم مش ميم فيت سكرين شوت هاو تو اوبن دور في يوتيوب فيديو يوتيوب. طلع قداش عامل من الفيو 13 مليون. ما يجيكش غريبه في اليوتيوب عظمه والطفله تاكل في البنانه فضايح. راهو استنى نبداو واضحين سي با بون. راهو اللي الالغوريثم يعمل فيه باش توصل 13 مليون واحد يحب يفتح الباب. انت تفهم اكثر في الالغوريثم فازت به. عاد نحكي لك معناها كي ريت كي نمشي نبعد هكا شويه من العاصمه وكل شيء. فهمت؟ نلقى دي ديفيكولتي مثلا نلقى في توصيل المعلومه في توصيل ساعات دي ميساج راهو ساهلين على الاخر. فهمت؟ متفاهمين اللي ساعات باغ اكزومبل يمكن تنجم تكون اللغه نتاعي ماهيش ادابتي دونك جيساي دادابتي لو ماكسيموم اللغه نتاعهم. فهمت؟ جيساي دادابتي كل شيء للكولتور نتاعهم وكل اللي اللي نجم ندابتي بيان سور سون بور اوتون اني نخرج من انا روحي. فهمت؟ مي بور تو دير اللي فما مشاكل من لي دو بارتي من لابرونون والعبد اللي يعلمهم واللي علمهم قبلي. فهمت؟ فوالا المشاكل هذه ما تنجمش الدولة كهو تحلها. ما تنجمش دولة واحدة ما تعمل حتى شيء. فهمت؟ لازم الفولونتي لازم من الفوق ومن اللوطة معناها. فهمت؟ لازم انت حتى انت كان ما نعرفش عايش في ريف في كذا لازمك يبدا عندك العقليه نتاع انتربرونور. فهمت؟ من الاخر لازمك عقليه انتربرونور مش معناها عقليه واحد مي لازم توصل له الانفورماسيون توا معناها سي اجد. هذا اللي نحكي معناها ما تنجمش زاد واحد يتفرج اكثر في ثقافته على الانستغرام على غاري في ويعرف ديزانفورماسيون، ولا واحد يتفرج على عباد تعمل في الفيتنس وعيوم كامل يعمل في السبور ويحب ينوكاوت دي مايلز تصرف معك مع عبد اخر. علاش قلت لك سي تري فان كوم ليني. والتوا معناها قاعد نقتنع اكثر العباد ديما سي كي دون معناها فما يدون بوكو لو بلوس امبورطون سي كي دون لو ميساج. معناها مرات سي كيما كتاب سيث جولدن مرات يفو سافو يو نو وين تو كويت. يا خويا ما تنجمش تاخذ المعلومه مش عندي نجم نضحك معك دو نوت فاسون سماح معناها مانيش نحكي لك على الحكايه ما حاجتكش تحسنوا معايا معناها ولا كيفاش نحكيها لك تحس اغريسيون من عندي سماح معناها. دونك بوتيتر كو نوت بيرسون تجي ناجحه من الدومين نتاعو من لونفيرونمون يجي ينجح يوريه سي لو موان. امالي نحس اللي زاد ما on complique pas trop les choses. Est-ce que عندك un minimum de volonté نتاع عندك وضعية خايبة تحب تحسنها اي ولا si tu pars de ce moment là عندك انت عايش في وضعية خايبة. فهمت؟ تحب تحسن سيء. انا بور ما هذاك هو اصعب با. فهمت؟ كان عندك منه هذاك وهذا اللي لازم ننشروه معناتها الثقافة هذه. فهمت؟ اللي هي ولا هاني قلت لك في كلمتين. فهمت؟ عندك وضعية خايبة حسن في quelque chose tu peux le faire parce que la volonté معناها كان انت ما تعملش حد ما هوش عملك ليك انت. فهمت؟ هذه الدنيا الناس الكل لازم تعرفها حد لا مش عملك حد شيء. وي صحيح. فوالا كا واخر بوان فلت لنا البوان الثالث غشيتنا في البوان فدلك عليك ان توكا. برافو فما حاجه فلتها. انت قبل ما قلت لك اعطيني 3 بوان اللي ريتهم في لي فورماسيون ولا سمعت دي بوان ما سمعتش 3 بوان. باهي انا عطيت 2 بوان. تنقول لك نكتفي بهذا القدر ولا مازال نورمال نخاول شويه. سنة عاود لي الكيسيون تاعك. هو الكيسيون تاع
خلينا نكملوا من بعد. شنو حاجه بديتها وما كملتهاش؟ احكي اخر حاجه بديتها وما كملتهاش. عندي برشا نبدا ما يكملش. فما دي كور بديتهم ما كملتهمش. فما ماستر كلاس بديتهم ما كملتوش. ماستر كلاس نتاع ميموريزاسيون ماني حكيت لك عليه نتاع مايند فالي. بديتهم ما كملتوش خاطر جات البيريود دو كونفينمون. وفي الكونفينمون حسيت روحي شفتيت شويه برجولي. والله شفتيت على الاخر بعد ما معناها شفتيت في لي بريوريتي. حطيت جي بلاسي مي بريوريتي انه توا ستاج اللي نعمل فيه الرابور سورتو خاطر فهمت خاطر من غير رابور ما فماش ديبلوم فما حتى شيء. فهمت رابور ودي وكل فاك وكل فازات هذوكم. من بعد هيبنوز خاطر نحب نتعلم الهيبنوز على الاخر. سا كومبليت لي كونيسونس نتاعي اون بي ان ال ونحس نجم نعمل بها حاجات مش نورمال بعد الكونفينمون. فهمت دونك خليت الحاجات الاخرين التيبس والادفايسز في حاجات اخرين على اون ستاند باي. حبيت تو جو مو فوكاليز على هذا مزوز وسو فما لقيت فوالا. هذا هو هذه اخر حاجه بديتها ما كملتهاش. احكي لي في الهيبنوز شنو من الاول لي تكنيك بازيك ولا شنو ما كيفاش تدخل على الهيبنوز؟ جي توجور حتى انا ايتي انتريسي مي جامي جي باسي دو طون معناها فما برشا انواع في الهيبنوز. فما برشا انواع في الهيبنوز. لي دو غراند فامي pour distinguer هما l'hypnose du show والhypnose thérapeutique. اوكي زوز يمشيو بنفس لي برانسيب بريسك نفس لي برانسيب بازيك. فهمت مي الغايه هي اللي تتبدل. يا واحد يعمل بيك شو يا واحد معناتها il te change des perspectives لداخلك ولا فهمتي الكروز ان توا في حاجات فريمون قدم ويبدل فيك حاجات ويحسن فيك حاجات. فهمت tu vois ينحي لك دي فوبي ينحي لك دي بور فهمت مثلا يرونفورسي لك دي ايموشن طياره ولا حاجه هكا. هكا انا اللي توا قاعد نقرا عليه سي سبيد هيبنوز. في السبيد هيبنوز كثيرابي بريف باش مثلا tu vas ancrer en quelqu'un une émotion vite fait وتمشي. فهمت معناتها نتاع حكايه qui prend 10 voire 15 voire 20 minutes pas plus. À quel extent ça peut être poussé معناها ça peut vraiment انت تو حسب رايك être poussé à changer معناها un serial killer ولا كالعباد معناها كي deep rooted حتى في حاجه خايبه؟ je pense que oui. معناتها حسب فكره نحب نعرف معناها الكلام هذا ما نقولوش في لي فورماسيون تاعي. لا لا قلت لك ايه صحيح مش فورماسيون هذايا راهو بالرسمي سي نحكيو على بيرسبكتيف وبالرسمي على اخر نقول لك فما امراه سرقوها في كل شيء. امراه هي معناتها غنيه وكل شيء سرقوها في فلوسها الكل في الكونت بانكير نتاعها الكل بالهيبنوز. واحد جو بونس سيرفور يحكي معها كل مره معناتها بوندون ان ان. من بعد وصل بالهيبنوز تنجم توصل اون سيغتين ديبوندونس. فهمت انك انا كان انت تيبنوتيزيني مره واثنين وثلاثه واربعه نجم نوصل لون سيغتين ديبوندونس باش نحس بالريلاكساسيون اللي نولي الدوغري نتاع لوبيسونس. فهمت سوي تنجم مي انا واش نقول لك tu penses اللي مثلا اللي فجروا روحهم كيفاش نتصور البرين واش نتصور برشا من تدخل الدم معناها اول حاجه سي لي تكنيك اللي يستعملوا فيهم لي سيكت ولا للكل معناها بعض الناس على بعضها ومن بعد تحطهم مع بعضهم يعملوا كان على بعضهم كري سنتيمون نتاع لوف وانكونديشنال لوف. من بعد خليهم يغنيوا ويمرتقوا ويعملوا حاجات يلبسوا كل كيف ومن بعد هكا tu détruis une entité معناتها créer juste une entité qui te obéissance. حتى ليش اسمهم يعملهم داير ça a été très controversé عرفت. انت تو نقصت لي 20 دقيقه برك سمح. انت نقصت لي السؤال انا مثلا يجيني في الاخر هذا السؤال هذا في اللي مش في الاول. فهمت كيسكو ليبنوز هو سؤالين. تعرف انت شنو ليبنوز؟
لا والله définition لا نسمع منك خير. Voilà. C'est bien d'en parler. Hey, il faut essayer à définir l'hypnose en elle-même. توا أنا وليد هو كل واحد راه كيفاش عارف. C'est des approches. أنا وليد je converge vers l'approche نتاع le fondateur de la PNL اسمه ريشارد باندلر. Mhm. قال لك سي ريشارد باندلر قال لك l'hypnose برشا عباد يقولوا عليها سي ان ايتا دانكونسيونس ولا سي ان ايتا دو ما نعرف شنو دو ريلاكساسيون. ليه قال لك نحي عليك قال لك سي ان ايتا اللي سي ان ايتا دو كونسيونس موديفيي اللي كيف وكيف لي زيتا الاخرين الكل. نحن نعديو نهار كامل سو زيتا ديبنوز ملي تقوم تميديتي الافكار اللي في مخك مثلا تبدا تفطر في فطور صباح وتبدا تخمم شنو باش تعمل ساعه وساعتين اخرين وثلاث سوايع اخرين وفي العشيه شنو باش تعمل tu es en état d'hypnose. Sauf que l'hypnose اللي نحن نعملوها كhypnothérapeute ولا hypnotiseur, c'est un état de conscience modifié vers un but très très bien déterminé. وكها فهمت. On est toujours constamment en état d'hypnose. On est en état d'hypnose وقت اللي on conduit نبداو نسوق ونبداو نخمو. ساعات تبدا تسوق انت وسيم ولا وي في تونس تسوق ولا في هاي الغد في ولا تونس كيفاش؟ في تونس اوكي هنا ما عادش. هنا اكثر اوكي وليت شيخ على شوف السكيت سينو ناخذ لي ترونسبور ان كومون. عندي سؤالي كنت كي تسوق مثلا تنجم تلقى روحك خلطت للدار ما ذكرش ثنيا. بيان سور انا جيش نكمل لك معناها انه باش نقول لك اي راهو معناها فما الكونديسيونمون اللي هو حاجات اونكري اللي تولي لي ريفلكس هيبنوز. ما نتصور برشا مرات كما قلت انت معناها ونيبنوزي معناها نيبنوتيزي روحنا حتى كيف الميديتاسيون تبعد ان سيرتان مومون نجم تدخل في كل ايتا دو شوك وين تبدا ترضرض وواحد والكل انه تدخل في دي زيتا ديبنوز افونسي tu صحيح. t'auto-hypnoses. مي حبيت لي نعرف معناها خاطر جامي اكسبلوري اكثر الكوتي سيانتيفيك ولا ميديكال نعرف برشا معناها حفروا فيه. هذاك علاش سالتك معناها في لي كوتي اكستريم توا العباد وين وصلت. حبيت نعرف وين وصلوا في اللي ليميت معناها فاش يبعولوا العباد توا في نعطيك الاكtualité. لي كنت الكوميونيتي عبد ياسر مغروم به. il a exploré les limites de l'hypnose وكل que si tu es intéressé de بيان voir سور ces documentaires. اسمه ديرين براون. ريد سايد هذا عمل دي دوكيومنتير سور نتفليكس الكل ما يحكيو على الكنترول وكذا وكذا وهو يعمل الهيبنوز يعمل برشا حاجات هكاك يعمل بينيل يعمل برشا حاجات. هاسي سي لون سي مون ايدول مش لا سي مون ايدول التيم فهمت. عمل دي دوكيومنتير عمل دي اكسبيريونس سوسيال مثلا يشد عبد راسيست يخليه ياخذ كرتوشه على خاطر اني ميغري فهمت. ايماجين انت معناها لافاج دو سيرفو يوريك ويقول لك راهي التكنيك هذا جو لي يوتيليزي لهنا وهكا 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 فهمت. مثلا ياخذ باغ اكزومبل بنات عاقلين جاهم باهي وكل شيء معناتها عاقلين على الاخر معناتها بنات عاديين ومثلا يردها تقتل عبد فهمت. يعني انت ساعه تفرج كيفاش اللافاج دو سيرفو قاعد يصير لها. واش الفازي شوف. جو سوي تري انتريسي معناها مش باش نرد عباد يقتلوا عباد مش حاب نعرف ايش صاير خاطر معناها سي افريون كي عباد برشا عباد معناها تسمع سي با سي با بروفي سا مارش مي توا العباد قاعده الاكسبلور دو بلوز ان بلوس سو كي افريون فما كوتي في البدن وفي المخ كون ميم با اكسبلوري معناها. صحيح. انا ويم هوف لان دو مي مثلا ويم هوف كي تو سكي لوتو اوكسيجيناسيون هيبر اوكسيجيناسيون ديبرافاسيون شو نعمل فيها هذيك نعملها كل نهار حتى ça change ça change le mood ça change les inflammations ça change vraiment des trucs les douches froides والكل تكمل معناها تحس انه علاش الميديسين مودرن il a pris une place خاطر احنا لوجنا على الفاسيليتي مي العبد ما كانش هكا معناها جو كخوا كون ا ديريفي دو ليفولوسيون نورمال باهيه معناها قاعدين ندخلوا في فاسيليتي والعبد قاعد يضعف معناها ça c'est pas bien تصور معناها de faire C'est perdre à pas bien pour l'humain. certains, c'est bien pour d'autres. خاطر انا نقول اللي نمن شويه بك اللي تيوري دو كومبلو وكل شيء وانه عباد تلاهي فينا على حاجات باش هما يتلاهوا يعملوا حاجات اخرين فهمت. C'est دونك انا sûr. نقول فو ميو اتر ديما نقولها لهم في لي فورماسيون تاعي نبداها يتشوكيو فهمت. بوركوا استنى كيفاش نقولها.
سنة. معناتها نبدا نحكي هكا في قلب الحديث ونقول لهم اوني توس معناتها شفتوا اللي اوني توجور مانيبولي هذا اوتون سو فير دو بليزير اي نو مانيبولي نو ميم علاش نخليه في عباد الاخرين اعرف مخك قبل ما يعرفوه عباد اخرين ويمانيبولي وكنت فهمت هذيك هي عارف المشكل. الميكانيزم de perception نتاعك قبل ما عباد يلتمبوز une certaine perception ولا une certaine معناتها attitude ولا une certaine réflexion فهمت c'est très on est très راهو صدقني l'être humain il est très influençable معك مش نتعلمها بالاكثر. اخر حاجه خلينا نكملوا حاجه احكي لي اكثر حاجه صارت لك تضحك مره في بريزونطاسيون ولا كوتشينج ولا بابليك سبيكينج. بون اسمع نحكي لك حاجه ما نجمش نعاودها لك. ريت انا في البابليك سبيكينغ في لي فورماسيون تاع بابليك سبيكينغ نخدم مع البارا فيربال كيفاش تخرج مثلا كيفاش نقراو تكست ما يهمنيش في الكلمات مي انا كل مره نعطيهم ايموشن يقراوها بي. هذا مره خرجت واحد وقلت له وندمت وقلت له اسمع تو انت باش تقراه كانك تبص على طفله سيدوكسيون بالطون تاع سيدوكسيون تو سيدوي تون اودينس حسيت والله سي حاسينه في فيلم اش دي ما نحكيلكش فهمت من غير ما نزيد ما نجمش مثلا مالوغوزمون والله كرني نطلبه فهمت نقول له اسمع كي حاشي بيك باش نكلمك ونوريك العباد اللي انت تو اكزيست فريمون عرفت بون عندك هذه عندك استنى شنو لي فورم والله اسمع انا مانيش انا عكس وارف انا ياسر جو سوي ترو سيريو فهمت في لي فورماسيون تاعي ما نفدلكش معناتها يعرفوني ياسر نفصل على هابط وعباد الكل تبدا كونسونطري معايا وارف من النوع تاعي ما على القضيه المهم على القضيه تقام على كروشهم بالضبط فهمت حاسيلو وارف كل ما ندخل الفورماسيون تاع وارف ندخل في مواقف محرجه على الاخر عرفت كيما ابوك يحل عليك فهمت مثلا تبرش في ولاد مفيده تجي مقطع مش نورمال هكاك انا وارف هكاك ملي بديت ما فيتناس وانا ندخل قاي فورمي نلقاه جاب ديزيكزامبل نبدا عامل هكا هذا اللي طري فيه خاتيني راهو يا جماعه والله خاتيني راهو ريتو هذا ما يمثلش لما انت فيتناس لا انا لا حتى شيء فهمت يعني نبدا عامل هكا يعني والله اقسم بالله هو عنده عرفت كي يجيب ديزيكزامبل تابو على الاخر فهمت هو يعرف كيفاش يجبدهم ذكي اللي تري انتيليجون سوسيالمون ويعرف تعرف هذا فهمت دونك يعرف كيفاش يجبدهم و معناتها الاودينس نتاعو ديما يضحكوا فهمت ديما بريسك ديما ما عمره لا واحد نرفز قالوا ليه ما كرهكش حاجه كي فهمت من نعرف اللي كان اي عبد اخر يعملها كان انا نعملها راهو العباد يمكن تخرج لي ولا فهمت فهمتك. مي حتى انا جو بريفير بار اكزومبل ميثود وارف معناها كان جيت فيك في الفورماسيون تاعك راه اللي يقلق فيك من تالي معناها ايه هو ساعات مثلا من احسن لي بريزونطاسيون تاعي اللي هما عملتهم انا وارف حتى هو كيكا انا بدي كتبت ديجا عليها ارتيكل وعملنا عليها اناليز مي ملي قعدت نعمل ولينا جوستومون علاش بريزونتي اون ديو ولا اعمل دي فورماسيون كيك اون ديو طلعت اقوى حاجه نجم نعملها في حياتي خاطر دو بيرسوناليتي توتالمون ديفيرونت وي لي كومبل سو تو كومبل مثلا سيرجيو كل يحب هو ستوري تيلينج كل سكريبتي اكثر مني دونك يكتب ايش لازم يتقال اكثر والكل انا ندخل راهو نجم نحكي لك في ساعه وما نسكرش فمي وفي ساعه من غني من غادي نعرف كل شيء وهو لا لازم يكون كل شيء محطوط معني انا كيف سيرجيو هو اسمه هكا وارف سي دو لا بور امبرو ديما هكاك عمري اللي كتب يدخل هو وارف واش المره اسمع بالحق كي نفرمي مع بعضنا يلم كومبليت على الاخر معناها فهمت وانا كلي هاكا باش نفرض ديسيبلين ولا حاجه كي ولا باش نخلي العباد انتريسي وكل فهمت يحسوا حاجه سيريوز فما انا فهمت هو بالرسمي عنده دي فاسون تري هكا سبتيل باش يعدي دي ميساج ويضحك وكل شيء يصير طياره معناتها ليه بالحق من احسن لي سبيتش اللي عملتهم سيتي مع وارف. انا فما ديجا ان كور نحضر فيه سافا اتر ان جو كيفاش تعلم الديجيتال ماركتينغ كل كوم ان جو معناها
اون اون كلاس الكونتنت نتاع الجروب الوحيد اللي باش نعملوا معناها une seule fois ça va être ça comme entrepreneuriat لعبة تتعمل بين 10 و 13 عبد كهب نايس سي سا الحاجة الوحيدة باش نعملها كم جروب مي لي زيفور نتاعي الكل اكثر كوتشينغ كيما نتوما معناها جو في ريشيرشي كيلكو بروفيل فما شويه عباد كان فما عباد بالحق انتريسي 3 4 مي سينون دو دوني الوقت هذاك الكل ومن بعد يسمعوا ولا نعملهم حتى يونيفرسيتي سا ما انتريس با حتى الكونتنت اللي نقدم فيه سا ما انتريس با بالعكس نجي نجم نتعارك معاهم نقول له اليونيفرسيتي فما حوز نقول له ما تعجبنيش اللي تقري فيه معناها دونك j'aimerais bien explorer نكمل الفكرة هذه نعمل je vais développer dans l'acteur une simulation. Nice. Asma, je suis prêt pour une simulation si tu veux. Si tu veux simuler devant moi, تعرفني الموت على C'est un jeu business, ça sera un jeu business où je vais attirer les talents نتاع الناس الكل je vais utiliser le même principe نتاع oui ولا كل شيء. C'est empower creatives to find their custom value-based businesses, leur business de valeur. كل واحد كيفاش les créatifs ولا les entrepreneurs ينجموا يخلق business en concurrence avec des conditions réelles réelles mais c'est une simulation virtuelle. من الفورماسيون تبدا في عوز ما عملنا الووية ديك وين تعمل أكثر سبور وروتين وتكسر والدنيا سافاتر كيفاش تكسر بزنس وتخلق فيسع وسافاتر une compétition وين العباد au moins عندها كونتر شكون تتعارك معناها وتجوجي ودي فاكتور يبدلوا معناها تخلق ماركت معناها. عنا مثلا في une ou deux facultés في تونس يعملوا في الحكايه هذه. علاش مش لي فاكولتي الكل قول علاش الله اعلم فهمت mais une ou deux facultés par exemple je prends l'exemple de l'IHEC يسميوها business game ولا في بالي بقى يعملوا فيها عندهم برشا البزنس جيم مي كمان مش كيما الفكره مازالوا ما بوستيوهاش الحاجه اللي نحب نعملها مي ليدي اللي لا لا فيلوزوفي اللي لا معناها عالم كيفاش يقولوا عالم الاطفال وهم يلعبون C'est la gamification des process, mais علاش ما نبعدوش أكثر كان نوصلوا ندخلوها ككولتور نفضلوا برشا مشاكل لا يكفي متاع كوميونيكاسيون لا يكفي بين كليون و فوندور معناها ولي بلاتفورم حاجتهم الكل ولا سوفت سكيلز ولا كل حاجتهم بحاجة ديناميك هكا معناها لو بلوس تو te sens dans un jeu le moins de stress فما الناس الكل في لي بارتي. En plus, là, tu promotes tout ce qui est, comme قلت انت بكري ابل ولا سيمون ساينك معناها الفيديليزاسيون للبراند ولا كي ابل تاخذ دي بوين ولا تبعث لك 3 شهور بلاش ابل على اي تيونز تسمع في الموسيقى بلاش والكل سي سا معناها قاعد يبني فيك في كولتور ويوري فيك في لي زارتيست نتاعو ويوري فيك في وعبيد فدت مد حط ديابو وبقى داخل انا ديابو قولوا ديابو تنجم الناس كل تقرا في الدار معناها ديابو حط فيه دوز انفورماسيون ولا شرط توضح اللي باش تقولوا كان حاجه صعيبه هكا. انا مثلا توا بور لو مومون مايند فيتنس باش نكمل نفورمي يعيطوا لي نفورمي ما ريت امايان لون تيرم في حاجه معناها دي فيديو مثلا سي اون باج كي في دي فيديو سوسيال دي اكسبيريونس سوسيال دي انا نتصور زاد كان علاش ما خممت ما حكيناش مي علاش ما تحلوش وحدكم معناها شكون يجيكم سور بلاس يولي عندكم ان لوكال اي بروشينمون وي ان شاء الله ابري لو كونفينمون ليميت نحيلكم برشا ليميت او موان الكوتي نتاع يونيفرسيتي وذوك بالكل حاجه تقعد في يدكم معناها كان دخل يبنس دخل اللي تحب ما نتصورش الناس كل من بعد باش تفرح لك معناها كان تبعد على البي ان ال واللي تعمل فيه برشا عباد باش تسكر البيبان. اي سي فري دونك او موان بريبار لو فيوتور انه اقعدوا اون انتيتي انديبوندونس قويه. اي سيرتينمون توا خاطر معناتها مشينا نحن في ابروش عام ناخذ فيه لو ماكسيموم ديكسبيريونس حتى في اكسبيريونس انترن زاد
حتى ان طونك فورماتور. سي سور. فهمت انه مثلا بالرسمي يحب يكمل في الدومين هذا، انه معناتها فما دي فورماتور عندنا نحن توا قاعدين نجربوا في لي فورماسيون الكل، وفما عباد اللي يلقاو نيتهم. التوجه الثنيه نتاعهم، فما عباد اللي كذا يستراجل مازالوا فهمت الكل. دونك سيغتينمون معناها انا جو بونس اللي d'ici مثلا مارش 21 2021 معناها يوغا معناتها يوغا معناتها باش يبدلوا برشا حاجات، باش يوليو اكثر ديجيتال نتصور. فهمت اون فا ديجيتاليزي لي فورماسيون تاعنا، باش يوليو بكونسيبت ماستر كلاس. فهمت هذه البا الاول نتصور هذا. من بعد نمشيو في حاجات نتاع دي باج دي زيكسبيريونس سوسيال. من بعد نمشيو مثلا في حاجات نتاع نعرفش تلفز اذاعات حاجات هكاك. فهمت انا ماشي، انا نخمم قاعد ديما الاكثر العكس تو، قاعد نخمم في ديما قاعد كيفاش نبعد من هذا الكل. انا تخمامي معناها قاعدين نبعد من لي اونتيتي اوفيسيال، معناها تولي انت المستر بيست نتاع، تولي انت اللي تاكل تيلمون كو هما حاجتهم بك، عندك الانفلونس كو ما عمري نحب ميساجي يتبدل، خاطر ديما نخاف كي نرى الفيكو في تونس معناها. وكل ما تو نزيد نحكي مع عباد وعباد نشحد في تونس ومازال معناها سي جوست الكونسيبت هذا، سي جوست ليتاب الاولى معناها وين نحب نعرف. مي جو فو تروفي دي سوليوشن براتيك، وما نتصورش الناس الكل سون سور لا ميم لونغور دوند. دونك لو بلوس انا شو نقول، تخلق بلاتفورم مسكره على الناس معناها كوريتد لروحك، لو بلوس تي دون لا سيكوريتي ولا لا ستابيليتي. هذاك علاش حتى لي راديو ولا الكل توا نرى فيهم اكثر قداش فيهم هاو كوروبيو، هاو اللي ما عاش عاجبه، هاو اللي يعمل في الدراما، هاو اللي تعارك مع شكون. ما نحبش الاسبري نتاع مش كولابوراسيون وتدخل في مشاكل، جيت عند هذا وجيتش عند الاخر. يا خويا الليبرتي بديت بها تكمل بها تموت بها معناها، بالعكس هما يجيو على الاخر معناها. علاش ليه؟ والله اي هو صحيح كلامك على الاخر. ولي زيتيكيت توا هذاك متسمع على درا شكون وذاك نتاع تابع درا شكون، لا هذاك حتى ما نحبهمش. اما راهو تخميم. انا مثلا راديو تلفز قلت لك هكا تخميم. انا باغ اكزومبل التخميم اللي يبار دو بتيت هكا حاجه اللي دغدغ فيا ملي بديت 4 سنين تالي، اللي هي نحب مثلا نمشي نهار باغ اكزومبل راديو اكس نقول له نحب نعمل ايميسيون تاعي براهي باش تحكي على هكا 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 هكا، باش تحكي على هكا هكا. فهمت هذا دون لو كا او مثلا مانيش ياسر باش نمشي في اليوتيوب. نجم نعمل حاجات في اليوتيوب معناتها بعد كيما قلت انت استنى، مش كان يوتيوب نجم تعمل ان سيت ويب يولي مايند فيتنس، تولي تو تارجيت دي زادز اون ديجيتال ماركتينغ تو كونفيرت، ولا تعمل دي ماستر كلاس تو لي مي سور يوديمي، تخدموا من يوديمي على بلوج، فما تخدم ميل نيوزليتر، فما برشا معناها بليزيور موان دو ترافايي سور سا اون طون كو ديجيتال ماركتور معناها كونت اون فا اونلاين. علاش قلت لك زيد مثلا ليتاب الثانيه كان نسمعكم جو سخي انتريسي انت وارف، كان نسمعكم تولي تعملوا زاد كونتنت تحضروا ابار معناها المسجل بالتونسي مسجل اونكلي، سي فو بونسي فريمون على الانترناسيونال حضروا من توا. فازي عملنا دي فيديو اونيكمون اونجلي، مش انا نحكي فيهم الاخير خاطر الاونجلي تاعي تعيس وقلت لك كذا يا خويا. بس علاش ما تعملهاش؟ هذه حاجه تخلي في روحك فيلنيرابيليتي كبيره معناها. نتصور من اللي حطيت لي زيبنوز والكل نقص حتى لونجلي قبل هذوما. اي قاعد نقرا اون باراليل. بازي اكبس لونجلي معناها يقلب حتى كي يصير فو سويتشي ولا نتفليكس ولا تفرج فيه شهرين ثلاثه نحي الفرنسي من قدامك. ذاك شيء. اي فازي انا تو باش ندخل يمكن بروبابلمون باش ندخل مع امي ديست بريتش كونسل هز التوفل وول ستريت انجلش. اي نعرفها، مي هز توفل ولا هز تويك، هز حاجه منهم خاطر هما ديجا هاني كل مره نهز فيهم ويقعدوا عامين معناها بار البيك والكل اللي تحب لهم اكثر شويه قرايه ما يتهزوا ب5 سنين يقعدوا، مي سي با دي ديبلوم يطولوا برشا معناها اون انجلي. دونك الحاجه اللي ندمت عليها وانا صغير اني معناتها جافي ان تري تري بون نيفو في الكوليج. وقتها جافي
في l'amudiste ولا bridge council j'avais le niveau 7 اللي مازالوا لي 5 نيفو ناخذ فهمت الحاسيلو اهملته معناها فهمت كان بعد قصيد وما عادش جو براتيك لحد شيء دونك نلقى روحي في الفاك عبيد تحكي انجلي فهمت ما عادش عبيد تحكي ياسر فرنسي في الفاك ما عادش تو نحس اللي تونس ولات اكثر انجلوفون كو فرانكوفون باش تولي بالصفه كاو دونك لقيت روحي اون روتار في الحكايه ذي نفهم بالكدا وتوا رجعت بسيسه مثلا ستارتي دواي بالانجلي خديت نايس كتاب بالانجلي عندي كتاب اخر بالانجلي خديته باش نستنى باش نقراه ذا نادج ما نعرفوش يحكي improving decisions about health, wealth and happiness. يحكي على crowd controlling, crowd influencing. يحكي على des exemples d'Obama كيفاش مثلا on peut à partir des habitudes صغار changer toute une philosophie d'un peuple ولا فهمت حاجة هكا. So yeah معناتها بالرسمي I'm aware of my weakness. كلنا نعملوا هذيك معناها اون بوفين توا نولاب معناها فما حد وصل في العمر هذا الى ان برودوي فيني مازلنا معناها قاعدين نتعلموا من لي بوزيسيون نتاعي ولا نتاعك سي سكي انتريسون معناها وذاك علاش نتصور حتى في 40 سنه كان نعاودوا فرد قاعده هكا باش نقولوا مازلنا نتعلموا في حاجه من الحاجات كسوا مازلت في الماجي حتى بعد 20 سنه باش تقول مازلت مادام فما l'envie d'apprendre مادام لاباس c'est ça qui est healthy d'avoir cette envie là معناها. Donc avec ça نتصور épisode اليوم خلينا نكملوه on pourra refaire un autre épisode bientôt avec plaisir. Ce fut un plaisir مرة أخرى باش نحكي معك. Merci à toi aussi, merci pour l'invitation encore une fois. Bye bye. Bye bye. J'espère que عمل جو معنا. عملت على الآخر وسيتي une discussion ياسر طيارة. Ciao ciao. Ciao ciao. Bye bye.